رحمنا برحمتك. والله الليلة يا رب هذا الضيف انا خفت منه، الله يستر منه يا ستار يا رب يا رب. محمود، وين محمود؟ محمود، هاي محمود ما صار. يا فتاح، ما قلت. محمود. صبح علي، ما قلت عنده صبح علي، والله مصيبه. زين زين هناك زين. نعم استاذ، نعم استاذ. وين كنت؟ استاذ، صويت لي رشحتين دفع بلد. بس ساعة الساعة صلاة زين. استاذ، اخذت لي سفره وطاف لطير، خفت منه، قلت اصلي ركعتين دفع بلد. هذه الساعة بالعشر شو يسمونها صلاة؟ دفع بلد استاذ، غفيت غفيت. والدوم نايم، بالدوام نايم. استاذ استاذ، للصبح، امس حفلة للصبح. يا هذا الستون بطك ما شاف حتى حفلات. والله استاذ، مكانك خالي الليلة غير، والله بديت عندي ذيش الغروب. طفوا الكهرباء. اي. واستلمنا البر، شنو ماكو؟ هاي المدخان نعمه لاغينها، ما ادري شنو هي. للصبح الباق ما نمت، وش الصبح اخذت لي سكره، هسه هي طاف مطيف وخايف منه. شنو هالخير؟ استاذ، ما يتفسر. شنو ما يتفسر؟ استاذ، تنزل. اسمعني، احنا كخواتم كل شيء نعرف وين ما تودينا نروح نشتغل عائلة، الحمد لله والشكر، يلا ان شاء الله عندنا. الله يرزقكم، الله يرزقكم. شنو الكفاءات؟ انت رجال مهندس، وينك وين تفسير الاحلام؟ انت مو مال احلام استاذ، انت درست رياضيات، فيزياء، المفروض يقولوا لا لا درس. شوف، خليني اسولف لك، اني الحاشيت كملت دراسة ورحت للكليه، بس شو تسوي؟ شو تسوي؟ وصلت حاربوني، قالوا انت حقاني وطلعوني. حقاني. ايه. حقاني من البايسكل للكسار. هاي شو اسمه؟ الحوش يدور وقوق اليوم double باليوم، صلوات على محمد، وينك وين الحقاني؟ اسولف على ضيم ابوي، والله مو يمك. عيب اسولف. اسولف على ضيم استاذ. قل لك. انا قلت لك هذا الضيف خايف منه. سولف وياه. استاذ، انت مو لا روحاني ولا انت تعرف بالاحلام، انت مهندس. انا حللها، ما قلت لك انا رحت للكليه، مو قلت لك وحاربوني. ايش دارس؟ حاربوك؟ شنو حاربوك؟ انا هسه خريج كليه مال علم النفس، كل شيء اعرف. علم نفس؟ ايه. هاي مصيبة هاي. مش عبالك. والله طرقعها هاي، يعني علم نفس، المهندسين قاعدين، والله انك مسائل. هي مسائل. صلوات عليك. يعني علم نفس ومسائل، المهندسين قاعدين عند اهلهم وحاطينه مدير على دائرة فنيه. مع صراحة والله انا حساب تشتغل علي لا سودي. استاذ، مو يمك، والله على ما يمي الرضيم هاي الوادي. سولف علم، سولف فيها، سولف فيها. استاذ، شو اسولف لك؟ سولف يا ابني. اسولف انا، يلا. شو يلا سولف، خليني اسمعك. عالم الضيف. ايه. وطب كنا ذيك الجنة الثمر منا ومنا ونخل، بس بنص البستان دخل عيطه شام فوق كل النخل، ما بيها جذور، يجدحها ما بيه كرم، بيه درج صعديت وقالك كرويته بنص القلب مالك، بس مو كروية الجماعة، وترجح لك عليك. والله نفع هذه العبادة. عذوبتك لولا على راسي، بديت ايد الركبة، هاي البيدنجان سوده مال ولايتنا مال عفج، طماطايه هيك رجيه، تحط صبعك عليها زلج زلج، البرتقاله هيك. هاي عنوان خبر، هاي مو خبر. طيف استاذ، طيف ولو فسد. ليش ايش فيه؟ فسد استاذ، شفت دمع للقلفه. انا متظاهرين. خوش مسمار هذا. شو علي؟ بتشوع عليه؟ ايه. بتشوع عليه؟ يمن بتشوع. شو عدم؟ لا لا، ما راح عندهم بتشو، ما بتشو على الشهيد، ما بتشو امس على السماوه يطحن الطحن فوق فقرها.